يلاه ربحت واحد الماتش ديال تنس الاخوان، 3 السوايع وانا كنحنقز مع هذا السيد هذا، عنده 65 عام، اسيوي، دوك الناس ما كيكبروش نهائيا، تقول عنده يلاه 40 عام. عرفتي شنو هي 3 السوايع؟ وفهمتيني باقي شاد معايا الطرح، ولكن الحمد لله ربحته، وهذا الشيء هذا كيخليني motivé باش نكمل في ال sport ونكمل في التنس. منين نجيو للميريكان ردوا البال الصحة ديالكم، خليوكم ديما actifs، sport، الماكلة مزيانه باش تبقاو هما هادو. نصايبوا نعم سيدي البيض وغنزيدوا عليه الفرماج والبيبروني، حلال بطبيعة الحال. هاي يا حلال، تقولوا كنكذب عليكم. وضروري من شوية ديال الكمون، وما يمكنش ما نديرش ال green and red hot chili flakes، هذه معروفة كاينه غير في ولاية نيو مكسيكو. وواحد شوية ديال الزيت بلديه. بالصحة والراحه، هادشي هذا باقي سخون، بالصحة والراحة الاخوان.